Oscillateur mécanique, une petite présentation. Les oscillateurs mécaniques ont une définition. Oscillateur mécanique, tout mobile qui effectue un mouvement de va-et-vient autour de sa position d'équilibre. كل جسم يجري حركة ذهاب وإياب حول موضع توازنه المستقر. إذا بغينا ناخذوا واحد المثال صغير، عندنا واحد الكرة هاد لا بوزيسيون 1 ولا حركناها on déplace légèrement la bille de sa position d'équilibre. إلا حركناها واحد شوية. Alors la figure A, اش كتقول لي elle se met à rouler et ne revient pas à sa position de départ. L'équilibre est instable. Par contre, la figure B, elle revient à sa position d'équilibre et dit stable. فاش كنشدو لا بي في هاد لا بوزيسيون هنايا في الوسط كنحركوها كتحرك في هاد الجبانيه دير الي روتور ولكن كترجع لبلاصتها. لو ريزومي الصغير هو اننا ميمكنش ندويو على اوسيلاتور بلا ما ندويو على بوزيسيون ديكيليبر ستابل. وفاش كنقولوا كيدير عندنا ان فا داك لو فا ما كيكونش غادي انديفينيمون كيكون ليميتي في واحد لو بوين ا. ديك الساعه كنقولوا وصلنا لواحد اكس ايكالا اكس ماكس خصو يرجع. باش يرجع خص تكون لا فيتاس ايكالا زيرو. كاين عندنا لو فيان حتى لو فيان ما كيمشيش حتى الا واحد النقطه بي كتكون في هذيك الساعه اكس موان اكس ماكس وكتكون لا فيتاس ايكالا زيرو. لا بوزيسيون ديكيليبر عافاكم لا بوزيسيون ديكيليبر هي لو زيرو. ما قريتي بوزيسيون ديكيليبر خص تكون عندنا اكس ايكالا زيرو لان الا كان لو فا بوزيتيف لو فيان غادي يكون نيجاتيف. كاركتيرستيك دو موفمون اوسيلاتوار. كاركتيرستيك دو موفمون اوسيلاتوار هي لا بوزيسيون ديكيليبر ستابل. هي لا بوزيسيون à la suite d'une perturbation qui a éloigné le système de cette position, celui-ci y retourne spontanément. فيما كحجناه عندما نزيح الجسم عن موضع توازنه يتذبذب وكيرجع لها. La période propre est la durée d'une oscillation d'un aller et retour de pendule. هي مدة ذهاب وإياب. L'amplitude الوسع الارتفاع قصوي. L'amplitude est la valeur maximale positive que prend la grandeur physique associée à l'oscillateur. القيمة القصوية. Le mouvement oscillatoire harmonique, c'est un mouvement périodique, comme c'est un mouvement périodique qui reprend identique بحال à lui, même pendant des intervalles de temps à la période d'or, sans aucun apport d'énergie après sa mise en mouvement. هو كيبقى كيتحرك بلا ما نجيبوا ليه الطاقه ملي كيعطاه الانطلاقه. الا بغينا نشوفوا واحد لا فيغور اول حاجه خصنا نحددوا لا بوزيسيون ديكيليبر. لا بوزيسيون ديكيليبر عافاك هي الاولى هي الزيرو. من بعدها كيكون عندنا لو فا كيطلع للفوق ولو فيان كيكون لتحت. كاينه لا بيريود كتكون بالسكوند. اون فوا كندويو على لا بيريود كندويو على لا فريكونس اللي هي 1 سور تي سي لو نومبر دو بيريود بار سكوند اللي لوتي ديالها هي الهرتز. وكندويو على لا فالور ماكسيمال اكس ماكس. فاش كنعرفوا اكس ماكس بطبيعه الحال غادي نعرفوا موان اكس ماكس. لي زوسيلاسيون ليبر فيبلمون امورتي. بغينا ندويو على الخمود يعني لي زوسيلاتور كيبقاو يتحركوا ولكن ماشي الى ما لا نهايه خصهم يرجعوا للصفر. غير كاين اللي كيتعطل وكاين اللي كيديرها دغيا. لي زوسيلاتور ميكانيك ليبر نون امورتي هذاك كيتسمى لو ريجيم بيريوديك. لو موفمون كيكون بيريوديك سو ريبرودوي ايدونتيك ا لوي ميم. ولا كورب ديالنا كتكون واحد لا كورب زوينه كيتحرك ما بين دو فالور وحده هي اكس ماكس والاخرى هي موان اكس ماكس. ولامبليتود ماكس كتبقى اون كونستانت. الا كان عندنا امورتي كيتسمى لو ريجيم بسودو بيريوديك. لامبليتود ديالنا كتنقص en fonction de temps, ceci est dû à la perte d'énergie sous forme de chaleur. وكتكون l'amplitude غادا وكتنقص كتكون كبيره وغادا كتنقص. رومارك عامه كتكون تي هنايا في البيريوديك عندنا تي زيرو وهنا كتكون عندنا تي. عامه تي كتكون كبر من تي زيرو. وكيفاش كيكون عندنا لي فيبل امورتيسمون اون ادمي كنقبلوا بان تي و تي زيرو كيكونوا بحال. الا كانت عندنا فورتومون امورتي كيكون لو ريجيم اي ا بيريوديك. فاش كنقولوا ان ريجيم ا بيريوديك l'amortissement des oscillations est important. Le système ne peut plus osciller et il revient rapidement à sa position d'équilibre stable. Le mouvement est apériodique. alors كيكون عندنا على هذا الشكل. حتى هذا الموفمون ابيريوديك كاين اللي كيديرها دغيا وكاين اللي كيتعطل واحد شويه باش يرجع للصفر ولكن ما كتكونش اوسيلاسيون ما كيكونش ان فا et vient. Alors عندنا ثلاثه ديال لي ريجيم كاين بيريوديك كاين بسودو بيريوديك وكاين لا بيريوديك.